This is the صوت. كادر برنامج The صوت قرر يروح لبغداد. بغداد يعني السلام، يعني الأمن والاستقرار. طبعا لا تغركم هاي الضوايات، ترى كلهم مشغلين مولدات. بغداد يعني تارا فارس، بغداد يعني براء حمزاوي، بغداد يعني سعد الحلي. حبيب امك ما تقبل من حاجيك، روحي معلقه. خلونا نتعرف على أول مشترك في هذا الموسم. السلام عليكم، اسمي عبد الله من بغداد. حبيت اشارك ب The Voice، ان شاء الله اللقب لي. انا تربيت بالسطوح، فبنت كنت اطير بطير جاني، فاطير طيور، اصيح مثلا هيك هاي الشغلات. فواحد بالجيران هم طيرتي، قال لي صوتك حلو، لازم تستغل موهبتك. قلت له شلون؟ قال لي هاي البرامج المتوفرة وتروح ذيك بيسيات متوفرات. السلام عليكم. اهلا وعليكم السلام. وعليكم السلام. انا لازم احكي، شو اسمك ومن وين؟ عبد الله من بغداد، من العراق. ايش قد عمرك عبد الله؟ 20 سنة عمري. شو يقول العمر كله ان شاء الله يا رب. ليش جيت؟ العمر كله حبيبي. زين ليش جيت؟ حبيت اجي اغنيكم، شنو ما والله ما قلت من وين. قال له شو اسمك ومن وين؟ إيه. ذبحني الليل دونك، والله ما اقدر وحيد ويا الهموم اسهر واصيح الويل. انادي صوتي يرجعلي، حبيبي وين وعدك لي؟ اذا دار الزمان فينا اروح كل يوم من الحب المحروم. بس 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 حبيبي بس. كافي. لزقت خو ما لزقت. إيه، انت لما تجيب يعني. انت يعني بشرفك مقتنع بروحك؟ مقتنع بروحك؟ ابني انت من جاي هنا غير يكون عندك صوت. مقتنع بروحك هسه؟ مش تطلع برا، مش تطلع برا، طلع طلع. اطلع. احب اقول لكم شغله، انا لو ما طيرتشي كان ما سويتوا بيه هيك، هاي لين انا ما طيرتشي. رحم الله اديكم. Non, rien de rien. Non, je ne regrette rien. السلام عليكم، اني طه من جسر باريس. حبيت اليوم اجرب صوتي هنا. أنا طبعا انا الي سوابق قديمه بالحمامات، من كنت اطب بالحمامات يعني يعجبوني بصوتي، اغني وصوتي حلو، ان شاء الله انا افوز 100%. من هنا بدت موهبتي، من هذا الحمام يعني مثل ما تقول، وان شاء الله صوتي حلو. طبعا من كنت اطوب يعني امي معجبه بصوتي وهاي، وقالت روح شارك ب The Voice وان شاء الله افوز. Je me fous du passé. السلام عليكم. هلا. هلا ومية هلا. عليكم السلام. هلا هلا. هذا يبشر بخير. إيه، يلا. شو اسمك؟ انا اسمي طه. جيت عمرك طه؟ انا عمري 22. عمر كله ان شاء الله حبيبي طه. هسه انا اغني لكم. يغني غني. غني يلا غني. تعال تعال، شنو جاي بدأت؟ والله. يعني عادي دق عادي دق عادي. بعد احنا وين قاعدين؟ بالزهراء تريد وين؟ تطبل؟ صديق كذي. والله ما ادري شو لا، لا، السالفه. ماكو، لا، لا. طه انت؟ لا لا، ما مرضاها ما يطبل، والله ما مرضاها يطبل. على بيتنا. هم هاي دوسة يلا، قاعد. يلا غني غني. تفضل تفضل يلا تفضل. تفضل. حبيتها حبيت. لك هذا راح ياكل المايك هذا. كافي لو بعد كمل. قاعد اقول لك لا، خلصنا. لا لا، لك حبيت. وافتهمنا. كلبت؟ شنو رايكم بيها، حلوة؟ لا، ما عجبتنا. ومش اطلع برا. شو اطلع برا؟ شو اطلع برا؟ لا، افك محفظتي. رحم الله والديك، انا ارجع لي حمامات احسن لي، وانا صوتي جيت اشارك وياكم. انا طبعا قلت لكم شغله، الخاطر تسريحتي ساكت له. هاي هاي. طلع. الورا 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 الورا. This is the صوت. السلام عليكم، أنا اسمي علي من بغداد. حبيت أقدم ب The Voice لأن بصراحة أنا عطال بطال. أمي قالت لي لازم تشوف لك فد شغلة. يا الله، جت الكهرباء، حظكم حلو يا إدارة The Voice. أحب أوجه تحية لحمودي بيت جيراننا وأقول له مثل ما وعدتك أنا راح أصير The Voice. طفي التلفزيون، إن شاء الله أنا The Voice. بصراحة بعد ما أعرف شو أحكي، لأن أنتم بصراحة لحيتوا علي هواية. أنا أريد أثبت لكم هذا الشيء، يعني فوق كافي عاد، طلعوا برا، هم الناس تريد تنام. ما مليتوا؟ السلام عليكم. وعليكم السلام. وعليكم السلام. من وين انت؟ بيتنا بالحرية يا ابو شفات، بركنك واحد ابو لبلبي. طيب، بعد ال password مالتك والراوتر شنو؟ ايش بقت هي؟ ايش بقت؟ بابكم يالو. اوف اوف اوف. يلا يلا، غني غني غني. بلش، بلش. غني، يلا بلش، خل نشوف. بس شوية مريض، عندي برد، عندي برد، مثل ما يقولون عندي برد، مثل ما يقول استاذنا الكبير عاصي الحلاني، عندي برد. يلا. امان. امان. مقصودة لك. امان امان. عميت علينا، حتى لو ما طيرت من وراك هاي مالتك اغنية. وهي الاغنية كلها امان، بس شو اسوي؟ بس ماكو امان، ماكو امان، هي هاي المشكلة. كافي، يلا كافي كافي كافي. اعصابك، لا، اعصابك اعصابك. ايه الصوت هذا؟ فتحت عقلك وياه. ليش حاقد علي انت؟ انا حاقد عليك؟ شو مسوي لك اني؟ ها؟ مو اجيك؟ وقف لي، وقف لي بالباب، وقف لي، هسه جايك هسه. لا لا لا، هو ما دي يحترم نفسه، انتظرني بالباب. يلا اطلع برا، اطلع برا. اطلع برا. انا مو احتراما لك، احتراما للكرسي. ماشي، bye bye. انا اعلمك، انا اعلمك بالطلعه، بالطلعه بسيطة. This is the صوت. باعوا، خليني افهمكم شغله، احنا هسه اول مرة نصير لجنة تحكيم. ان شاء الله. يعني ممنوع واحد يتحيز. تحيز. انت مو لنا بمنطقتك تقول له ايه حلو صوتك. هذا ادري دائما يجي يسوي قاعد تسريح. تراني اعصب واحد هنا بيكم. اعصب؟ شايف علي ب Arabs Got Talent، علي؟ ايه. يسوي له العميد، انا انقص منه. لا لا. والله العظيم. تتحيز صاحبك يا. يلا الحين نبلش. تفضل اخوي. السلام عليكم. عليكم السلام. بينهم هذا مو هو؟ هذا ابو بكر البغدادي. الريحة هاي كبت. اختنقت انا. انا جاي بامر من الخليفة ان اغني لكم. تفضل. تفضل احكي. تفضل. اسم اغنيتي يا قاطع الراس وينك، يا قاطع الراس وينك. وينك وينك يا قاطع الراس؟ وينه وينه؟ دور عليه، دور. شوف شوف. راح يقطع روسنا هذا. شوف، خاف هنا خاطر قاطع الراس. كيف خفيف؟ قاطع الراس، قاطع الراس، وين راح؟ يا قاطع الراس وينك، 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 يا قاطع الراس وينك. يا قاطع الراس وينك، يا قاطع الراس وينك. يابا تطلع كنت انت كده، اطلع برا. وش لسه تطلع؟ اطلع. شنو؟ ما عجبكم؟ اي ما عجبتني، لا تشلم. ما عجبكم مو؟ لا تطلعي مني. الله اكبر. شباب، طبعا بنهاية الحلقة اتمنى تشتركون بقناه قرايبي نصير. نصير ولد قاعد بالنمسا، يسوي فلوجات، يسوي فيديوهات. ان شاء الله يا رب قناته تعجبكم. رابط قناته تلقوه بالوصف مال الفيديو. اتمنى تشتركون بقناته، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.